اهلين، واش احوالكم؟ ان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير وعلى خير. وانتم شوفوا هاد la vidéo تاع اليوم très important، اللي هو entre parenthèses ال rattrapage. باش نقول لكم حاجة مهمه، ال rattrapage ماهوش نهاية العالم، بالعكس راه فرصة ثانية باش تصلحوا les fautes تاعكم. لازم تعرفوا باللي هذه الفرصة ما تجيش كل مرة ولازم تستغلوها صح، ما تخليوش الخوف ولا الضغط يسيطر عليكم، parce que ال rattrapage ماهوش une catastrophe، c'est juste une autre chance. في هذا la vidéo حنعطيكم خطوات عملية ونصائح مهمة جدا باش تنجحوا في ال rattrapage كامل بربي ان شاء الله. اول حاجة النفسيه، اهم حاجة قبل المراجعة كامل نفسيتكم لازم تكون ديما motivée. قبل ما تبداو تراجعوا لازم ترتاحوا نفسيا، راهي فترة فيها توتر، فيها ضغط، فيها خوف من الفشل، هذه كامل حاجات طبيعية normal، بس النجاح يبدا من نفسية قوية. ما تقولوش بينكم بين رواحكم انا فاشل، انا ما نقدرش، انا كيفاه صحابي نجحوا وانا ما نجحتش، ضيعت وقت. ça y est، دوك اللي فات او فات حطوه من وراكم، نشوفوا حنايا toujours اللي جاي. دوك اهضروا مع رواحكم ب la façon هادي: انا قادر ننجح، ربي معايا، دوك ندير اللي عليا واللي خاطيني، نسهر، ندير كلش واش نقدر عليه باش ماشي راح ننجح برك، نزيد ننجح avec une mention، genre un but. ديروها هدف تاعكم. واش لازم ديروا؟ اول حاجة تعطيو لرواحكم تحفيز كل صباح، قراو كلمات ايجابيه، شوفوا des podcasts تاع ناس ناجحين، تاع ناس كانوا فاشلين ومن بعد نجحوا، des vidéos هكا، des musiques طلع لكم ال moral، تموتيفيكم. انا عن نفسي اكثر حاجة تطلع لي ال moral هي كي نسمع اناشيد تاع النجاح، surtout في les périodes هذه تاع اللي تحسوا بروحكم بلي c'est bon راكم فشلتوا، كي تسمعوهم يعطيكم une motivation. تاني les podcasts الملهمين تاع ناس ملهمين، هذه امور كامل تعاونكم باش تبقاو toujours motivés. الناس اللي يفشلوا ماشي لانهم ما عندهمش ذكاء ولا برك انهم يطيحوا في نفسية تعيسه. هنايا لازم تكونوا اذكياء وتكون النفسية تاعكم، ال mindset تاعكم ديما قوي، تفكروا بالنجاح ما تفكروش في الفشل خلاص. même si راكم طايحين في الفشل ما تفكروش فيه، خمموا كيفاش تخرجوا من القوقعة هذيك. ثاني نقطه، comment réviser intelligemment، كيفاش تبداو المراجعه. مش لازم تراجعوا كلش دفعة واحدة، لازم تكونوا smart في المراجعة تاعكم. Bon، شوفوا الدروس اللي راهم مهمين وفيهم التركيز نتاع الاساتذة، ما تراجعوش كلش بدون تنظيم، ديروا une liste ولا un plan بالاشياء اللي لازم تراجعوها والدروس المهمين. ثاني حاجة لازم تحلوا نماذج نتاع les anciens examens، هذا الشيء راح يعطيكم فكرة على نوعية الاسئلة اللي رايحين يطيحوا ولا كيفاش مالفين يطرحوا الاسئلة les profs. ثالث حاجة استعملوا طرق مساعدة كيما par exemple الخرائط الذهنية، les mind maps، باش تربطوا الافكار et tout. استعملوا لي ملخصات صغيره، حتى الفيديوهات التعليمية تاني مفيدة جدا. ما تحفظوش بلا فهامه، لازم تفهموا الدرس تاعكم مليح باش يترسخ في بالكم. نعطيكم طريقة فعالة جدا مستحيل تنساو بها الدرس هذاك. شتو كي تفهموا الدرس وتحلوا عليه les exercices et tout وتحسوا رواحكم بليكم فهمتوه، باش تزيدوا ترسخوا هذيك الفهامه، تخيلوا بلي كاين une autre personne قاعد بحداكم وانتم قاعدين تشرحوا له في الدرس هذاك، اشرحوه بصوت عالي normal. شتو كيما les profs يشرحوا في ال classe بكل حماس، بكل خليني من les profs اللي يعطيكم هكا les cours برك ولا يشرحوا شوية ويقعدوا شويه. انا نحكي لكم على les profs اللي يحوسوكم صح تفهموا، les profs اللي يحاولوا يدخلوا لكم هذيك المعلومة بالسيف، لا بغا نتوما مش حابين genre تدخلوا معاهم في الجو بالسيف هكذاك. سيو كيفاه تشرحوا الانسان بحداكم هذاك الدرس باش ما كانش هذاك الانسان، نتوما تخيلوا بلي كاين انسان بحدا، شرحوه بصوت عالي، شرحوه بطريقة très motivée، très intelligente، genre راكم فاهمين مليح. هنايا راح يترسخ هذاك الدرس في ذهنكم bien comme il faut. ثالث حاجة واللي هي سر النجاح، تنظيم الوقت. Bon، خاصكم تعرفوا كيفاش برك تستغلوا كل دقيقه. ننصحكم تستعملوا طريقه نتاع البرومودو، تراجعوا 25 minutes بكل تركيز ومن بعد تديو 5 minutes راحه، تعاودوا هاد العملية 4 fois، بعدها تديو راحة اطول من 15 jusqu'à 20 minutes. هذه الطريقة رايحة تخلي الدماغ تاعكم يريح وتخليه يخدم en même temps بتركيز عالي، genre او يركز يركز ومن بعد يرتاح شوية، من بعد يركز يركز 15 minutes ومن بعد يرتاح 5 minutes، المهم 4 fois ومن بعد ترتاحوا 20. 20 minutes، ترتحوا bien وكلش. خليو ال plan اليومي تاعكم toujours واضح. تاني حطوا مادة واحدة تراجعوها chaque jour ولا موضوع معين تخدموا عليه chaque jour. كونوا ملتزمين بهذاك ال plan، ما تخلطوش بين المواد في نفس الوقت. مثلا اليوم تراجعوا l'algorithmique، ما تروحوش تخلطوا معاها par exemple ال physique. غدوه راجعوا لي programmation POO، فهمتوا؟ Bon، وتاني حاجة نقول لكم ليها، هادو الخرجات parce que يعطيوكم une période بين les examens وبين ال rattrapage، genre une période de révision avant ال rattrapage. هذيك la période ابالكم تطيحوها في الخرجات والصحابات والحكايات وكذا. هذا الشيء كامل او يتعوض. شوفوا، هادو يتعوضوا، يتخلفوا بالفاضل. تحكيو تكرهوا، تخرجوا تكرهوا، وتدوروا وتحوسوا منه ومنه ومنه. ما يغروكمش هادو كامل، ولا يقولوا لكم ايه هيا تخرجي معنا بركم بعد وراجعوا، ولا كيف هما c'est bon مطلعين العام تاعهم. لا، ما يغروكمش. شوفوا، ديروا في بالكم حاجه، باللي العادات اليومية هي اللي رايحة تصنع لكم الفارق الكبير والهدف الكبير. في ربي اعطاكم une autre chance باش تنجحوا avec mention. بالك نتوما كنتوا مطلعين العام تاعكم ب9 ولا 8، بالك ربي شاف فيها خير باش تجيبوا المعدل العام 12 ولا 13 ولا 14 ولا. مادام ربي عطاكم هاد la chance استغلوها. تقدروا حتى قلت لكم تنجحوا avec mention، والله ما هي صعيبه، او عندكم الوقت. ديما ديما genre قبل ال rattrapage يعطوكم الوقت. حطوا اهداف يوميه، ديروا par exemple اليوم نراجع chapitre واحد نفهمو مليح من راسو لرجليه، ونحل les exercices عليه، نحل les examens اللي كاينين على هاد ال chapitre، ولا نحل des questions على هذا ال chapitre. المهم هاد la méthode تخليكم تحسوا بالانجاز وتشجعكم باش تكملوا tout le module وتروحوا تنتقلوا ل un autre module، فهمتوا؟ Bon، ركزوا معايا. شفتوا كي قلت لكم الرفاهية وما يغركم شو الخرجات والحكايات وهذا الشيء كل يتعوض، بصح كاينه حاجه، الصحة والراحة اي ماهيش رفاهيه، هذه ضرورة باش تراجعوا ملي يكون المخ تاعكم في حاله جيده. النوم اهو مهم جدا، حاولوا ترقدوا على الاقل من 7 ل 8 سوايع في الليل. النوم او يعاون المخ تاعكم باش يخزن les informations. ما تسهروش بزاف لان التعب يضعف من التركيز. اشربوا الماء بانتظام، الماء تاني يعاون المخ باش يبقى toujours راهو يخدم. كولوا تاني ماكله صحية وبسيطه، ما تتغداوش على حاجة ثقيلة ولا. حاولوا ديروا sport على الاقل 10 minutes في النهار، سواء تتمشاو ولا ديروا هكا في la chambre حركات رياضية ولا، باه يعاون الدماغ تاعكم ديما يبقى نشيط. وتاني حاجة، الدعاء واليقين بالله هما دعم كبير في أي فترة صعيبة. خليو عندكم ثقة بالله ربي ديما معاكم، مش راح ينساكم. بالدعاء قولوا اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. هذه الكلمات تعطيك طاقة روحية وتريح لك بالك. أكيد الصبر والتوكل على الله يزيدوا في قوة العزيمة. ماشي غير الدراسة وحدها تضمن بها النجاح، mais لازم تعتمدوا على ربي دائما وتتوكلوا عليه، وربي يفتح لكم يعني الطريق إن شاء الله يا ربي. ماشي تاني تعتمدوا تقولوا هي انا نخليها على ربي وخلاص، نتوما ما تقراو ما والو، من بعد تروحوا كيفاش حتجاوبوا؟ حنا في الدين تاعنا اعقلها وتوكل، ماشي اتوكل. انت ما ربطتش الحبل ورايح متوكل ومخليها تلقاها هربت. Bon، لهنا لازم تراجعوا وفي نفس الوقت تدعيو. Bon، الضغط راهو عدو النجاح، تقدروا تتحكموا فيه. كي تحسوا بالتوتر جربوا التمارين تاع التنفس العميق، خذوا نفس طويل من الانف، حبسوا شوية ومن بعد ديروا زفير ببطء، كرروها من 3 الى 4 مرات. لما تحسوا بالتوتر هذا وتحسوا انكم متوترين بزاف، بدلوا الجو، اتمشاو، اسمعوا موسيقى calme، اسمعوا قرآن، حاولوا تبعدوا على التليفون شوية، بعدوا على السوشيال ميديا. كي تعودوا اصلا تراجعوا تبعدوا على التليفون بزاف، والله automatiquement يطلع ال moral، parce que والله صدقوني السوشيال ميديا اي تسرق التركيز تاعكم وتديلكم من وقتكم بزاف. في الاخير نحب نقول لكل واحد ولكل طالب وطالبه رايحين يديروا rattrapage، راهي مش نهاية العالم، بالعكس اي فرصة كبيره. امنوا برواحكم، اخدموا بذكاء، نظموا وقتكم، خليوا عندكم عزيمة قويه، ما تستسلموش للياس. تعب اليوم راح يولي غدوه ان شاء الله فرح. Tu es capable، كل واحد يستاهل النجاح، وربي يوفقكم كامل وشدوا الهمه، وان شاء الله نشوفكم ناجحين وباقيين ديما في القمه.